عسلامة mes amours، توحشتكم برشا. vlog اليوم صغروني ياسر. اخترت نلبس هكا على خاطر اليوم ما عندي وين ماشي، juste باش نمشي للفليب، باش نمشي نقرا شويه، donc اخترت اني نلبس حاجات كيما هكا مرتاحة فيهم. اكاهو حاسين. اليوم باش نحكي لكم على حاجة مزيانه على الاخر عرضتني في الفليب ونحب نوريها لكم. اذا نبداو بهذا. ماما حرنت وقالت لي والله تشريه نموت الليله، قالت لي عيف يعيف على الاخر، ماني عجبني. بعدها مشيت قريت. بالحق القهوة هذه ياسر calme ونحبها. تو باش نوريكم شنو شريت من الفريب. امان coup de cœur، ما ماهوش ملبوس، راهو جديد جديد جديد، قربة نظيف نظيف نظيف. اني اصلا مصدومة فيه، مازلت كي حطيت يدي في الفريب وهو جا قدامي. حسيلو كان نقول لكم سومو اغزر مطبوع، راهو اموره مريقلة ياسر، نظيف ياسر يقتل. حسيلو هذا شريته ب10,000 كهو. تخيلوا معناها انتم، جديد جديد جديد، مش normal. اني اصلا مصدومة باهتة، وياسر صحيح راهو على فكرة، بالحق روعة، ويعجبني ال couleur هذاك على الاخر. اعز حاجة يمكن اني شريت كان هذيك راهو من الفريب لا محالة، اما بالحق فرصة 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 مش normal الحقيقة، شخت عليه. كما العادة بلقيس وكما العوايز، اي حاجة نشريها من الفريب نمشي ندخل عليها في جوجل. يا اخي مشيت دخلت وشفت، يا اخي نلقى هو نفسه من نفس الدار، خاطر دخلت للاسم معناها متاع اللي تصنع فيه، نلقاه هو نفسه. شوفوا ال prix، 242 اورو، imagine معناها.